Hi guys، اليوم رح نلعب crafting. هي زي ماينكرافت بس فيها يعني texture packs غير. خلينا نبلش. Okay، فأول فنحن بدنا نعمل survival، ف بدي اعمل بس شوي وانا يعني هاي رح تكون survival world تبعتي. انا عندي بلاي ستيشن ماينكرافت الحقيقية، بس ما بقدر اصور على بلاي ستيشن، عشان انا ما بقدر اصور على بلاي ستيشن عشان guys انتم ما رح تشوفوهم. ف احسن تلفوني، لكن ما احسن من البلاي ستيشن، بس انتو الكم بالنسبة الكم احسن على التلفون، بس بالنسبة الي احسن على البلاي ستيشن، بس انتو الكم، انا عشانكم guys فرح العب التلفون. إيه يا الله، خلاص بكسر الباب. لا guys، انا ما راح اعمل cut عشان انتم ما تفكروني ايميل استخدم creative، ايميل استخدم creative. في YouTuber زي هيك بيعملوا cut بيجيبوا اشي ناس تفكروا انه عم يستخدم creative. Guys، not always لما حد يعمل cut بيكون مستخدم creative. Okay، فانا عم بفكر انه اعمل ايش اعمل؟ Okay، مش هلا بدي اعمل base يعني جوا ال hill. انا not type، يعني ما بحبش. فاليوم نحن بدنا نبني بس base، فنحن بدنا نبني بس base اليوم وبنظبطه و base. I think رح نعمل base بس ما رح نلحق نعمل اي اشي، حتى ال base يمكن اصلا ما نخلصه اليوم. عندي كرة، فعشان هيك يمكن بس حتى أخلصه. يمكن هذا ال minute هذا قصدي يمكن هذا الفيديو اصلا يعني ما رح يكفي ل ما رح يكفي ل 10 دقايق حتى يمكن هذا الفيديو. Patience. في واحد عنده trident. يا الله، خليني اروح اخذ اغراضي. انا ليش جيت؟ لأنه أنا hardcore، أنا ليش قلت إيه. At least I got some loot. At least I got ال copper ingot. خليني أصنع pickaxe، نعمل شوية sticks. Okay، axe و pickaxe. هاي بيروح شوي. شكرا. خليني. بيكون شكله حلو شوي هنا، زي هيك بيكون شكله حلو شوي. إذا بدكم أعمل لكم vlogs اعملوا comment. إذا بدكم أعمل لكم vlogs. قدرت كتير. Guys ما تخافوا، ما راح اعملها two block tall. ما بحبش انا two block tall، يعني هيك السقف يكون بس two blocks، ما بحبش زي هيك. لقيت شوية coal. رح أعمل زي mine صغير جوا ال cave، جوا البيت تبعي زي هيك. Okay already نشتغل بلش. طيب هون الحيط من فوق. Okay guys على فكرة هذا starter house، يعني ما راح يضلوا هذا للأبد. هون راح يكون ال crafting table. Oh my god, I lost block also. Okay, let's do an extra pickaxe. Okay, so I need to make اعمل one chest لهلا. Okay guys, hope you enjoyed this video. Bye.